حبابكم يا شباب، مساكم الله بالخير. أسأل الله إن الصوت يكون واضح. بس حبابكم زغير حباب، الفاتح حباب، حبابكم كلكم يا شباب. ربنا يديكم الصحة والعافية إن شاء الله. أسأل الله أن يكون الجميع بخير. مهاجر حباب أو مهجور حباب، زغير حبابك، شكرا لك شكرا لك. صلاح حبابك، يا إبراهيم حبابك، عماد الدين حبابك، شرف حبابك، بكرة حبابك، حسن محمد فضل، حبابكم كلكم يا شباب. كدوس حبابك، الأمين حبابك، الشريف حبابك، يوناس حبابك، محمد حمدان حبابك، ومحمد الربيع حبابك، إيناس، كل الشباب كلكم حبابكم يا شباب. ربنا يديكم الصحة والعافية. صدام حبابك، شريف طه حبابك، أبو شنب حبابك، فخري حبابك يا حبابك، عثمان، محمد مصطفى، خالد، كدوس، أبو يقين، موسى، علي الدود حبابك، آمنة حبابي، مساك الله بالخير، عزوز حبابك، أحمد الحبوب حبابك، والله خليفة حبابك يا موسى، منير الصمود، أبو عمر الجعلي، أبو عثمان صالح، محاسن الصدف، دفع الله، كدوس، أبو يغين، عبده، أبو جلال حبابك. أول حاجة مساكم الله بالخير. وإن شاء الله أنا في اللايف ده سأحاول إنه في كم حاجة كده أغطيها. يومين الفاتت دي لظروف كده الواحد ما قدر، نواكب كتير جدا من الأحداث، لكن إن شاء الله أنا سأحاول أغطي فيها أحداث مهمة جدا حابة أغطيها، وإن شاء الله اللي حصلت واللي بتحصل في اليومين الجايين. هنتكلم عن قضية الصحراء والحصل فيها شنو. الأيام اللي فاتت كان في ضجة إنه في معارك في الصحراء، وسنتحدث كذلك عن المعارك الداير في كردفان والنيل الأزرق بصفة عامة، وهتطرق للقصة بتاعت جلسة مجلس الأمن والكلام اللي قاله المندوب السعودي أمس في مجلس الأمن. دي حاجات سريعة كده إن شاء الله سبحانه وتعالى سأحاول إنه أغطيها في اللايف ده، لكن الناس ما تنسى قبل ما نخش في اللايف، الناس ما تنسى إنها تعمل دعم الصفحة لأنه فيها مشاكل وكده، ودي ذاتها واحدة من الأسباب ما قادرين نطلع فيها لايف لأنه الصفحة فيها مشاكل. فالناس تحاول شنو؟ تحاول تدعم الصفحة. أول حاجة شيروا البث واعملوا لايك على البث، اعملوا شير، لأنه الصفحة شايفة تعبانة كده، فيها مشاكل بتاعت بلاغات. فعشان كده الناس تحاول تساعدنا بالقصة بتاعت الشير واللايك على البث، عشان البث يقدر، عشان نقدر بس نوصل الرسالة. أنا هبدأ بالقصة بتاعت الصحراء والحصل في الصحراء شنو.
وقضية الطيران وقضية إنه طبعا الناس دول قاعدين يفتعلوا مع معارك أو انتصارات وهمية، إنه نحن حققنا انتصارات في الصحراء، نحن ضربنا عربات، نحن قبضنا أسرى للدعم السريع. الناس لو بيستحضروا قبل يومين الحكومة التشادية طلعت بيان، والحكومة التشادية طلعت بيان إنه في طيران معادي أو طيران أجنبي اخترق الأجواء التشادية وضرب قوات تشادية داخل الحدود التشادية. طبعا تشاد نشطة على الحدود، لأنه المرتزقة ديل والحركات بتاعت النهب المسلح ديل قاعدين يطلعوا من تشاد اللي هم بتاعين الجيش، وبيستخدموا الوجود حقهم القبلي والدعم والإسناد القبلي، بيجوا بيدخلوا جوا السودان بيضربوا وبيرجعوا تاني تشاد. القصة دي حصلت في بير صليبة، تم تدمير القوة الجاد قبل كده، قرابة 150 عربية تم تدميرها. الطينة نفس الشيء، بيخشوا التشاد وبيجوا طالعين، فعاملين مشاكل للحكومة التشادية. فالحكومة التشادية بقت نشطة في الحدود بتاعتها، فقام الطيران ده خش لحد الحدود التشادية وضرب قوات تشادية. هل ده طيران بتاع فلول؟ هل ده الطيران بيتبع للدولة 56 ولا طيران أجنبي؟ ده السؤال هنا، ده البيك يعني. المفروض زي ما يقولوا نخط عليه كده، يعني نقول إنه السؤال إنه الطيران العبر لحد ما دخل الأراضي التشادية ودق القوات التشادية ده ما طيران سوداني. الحاجة الثانية، نحن على امتداد الشريط ده تمسك من الشمالية، من الشمالية تجي ماري بالحدود دي كلها لحد الحدود الليبية، تجي خاش الحدود التشادية، تجي خاش لحد أفريقيا الوسطى، لحد حدود جنوب السودان. الشريط ده كله تسيطر عليه قوات الدعم السريع، ولا وجود للفلنقايات في الصحراء، عشان ما يقول لك نحن خدنا معارك مع الدعم السريع في الصحراء أو أسرنا زول في الصحراء. معارك المالحة، معارك درشيك، معارك أوروري، معارك المثلث، معارك طاحنة جدا خاضتها قوات الدعم السريع في المثلث أو في الحدود، أدت إلى القضاء على ما يسمى بالمشتركة. ما عندهم أي وجود، الوجود فقط بتاع المشتركة موجودين في الطينة السودانية والطينة التشادية. لما نبلهم في الطينة السودانية بيمشوا يخشوا تشاد وبيجونا تاني راجعين. آخر تسلل كان عبر بير صليبة اللي هي منطقة محاذية للحدود التشادية، لكن لا توجد قوات للمشتركة هناك. قوات المشتركة هي موجودة في الطينة، وفي الطينة في العمق التشادي بتمشي تخش تشاد، تشيل العربات، تشيل عربات الجيش التشادي، تشيل الإمداد حق تشاد وتجي. وده اللي خلى إنه تشاد تنشط في الحدود بتاعتها لحد ما تعدى الطيران ومشى ضربها. وطبعا الطيران ده جا ضرب تشاد لأنه زعلانين من تشاد، لأنه تشاد بدأت تسيطر على القصة بتاعت خروج المشتركة ودخولها وطلوعها. فقصة إنه هم موجودين في الصحراء، ما موجودين في الصحراء ولا موجودين في الحدود. طيب الحصل لناسنا شنو؟ قبل ما نتكلم الناس تشير البث ده، ال 600 ولا 500 نفر قاعدين في البث شيروا البث، ويزول يعمل له شير واعملوا لايك في البث عشان نستمر في البث. الحصل لناسنا شنو؟ حصل لناسنا انه ناسنا منتشرين في الحدود دي. والحاجة الثانية، نحن ما محتاجين يعني هسه مثلا يقول لك الدعم السريع الطيران استهدف، قال حسب كلام الفلول قالوا استهدفوا ما بعرف 80 عربية ولا 100 عربية لقافلة للدعم السريع جاية من ليبيا أو جاية من تشاد. ده كله كذب ساكت، ده كله كذب. 80 عربية يعني شنو 80 عربية؟ هسه انتوا هسه بتتكلموا انه الطيران كنت استهدف له 80 عربية للدعم السريع. شنو 80 عربية؟ 80 عربية دي ولا لا تسوي شيء يعني. 80 عربية دي ممكن تلقاها واقفة في شارع من الشوارع بتأمن في نيالها يعني. خليك من ال 600 عربية اللي هاجمت جبرة الشيخ واللي انتوا اتكلمتوا بها، وخليك من القوات اللي فيها شنو 80 عربية يعني. يعني هسه البروباغندا القايمين ومقعدين الدنيا انه الدعم السريع والطيران ضرب وغصب 80 عربية. انتوا يعني هسه المشكلة كلها 80 عربية. 80 عربية دي في الدعم السريع ولا اي حي ولا بتسوي شيء، لكن كلها اكاذيب طبعا. الحصل انه عندنا قوات موجودة على الحدود بتطارد في الجماعة دول، اتضربت منها يمكن 3 عربات ولا 5 عربات. ضربت طيران ده، وما الطيران السوداني، ضربت طيران اجنبي، ضربت طيران مصري سعودي، عشان نقول عليكم بالواضح كده. وهو تاني ما في حاجه بلبدوها بعد، تاني ما في حاجه بلبدوها، بقى اللعب مكشوف. خلينا نتكلم بالمكشوف. الطيران طيران مصري وسعودي،
زمان كان مصري، هسه الان السعوديه دخلت بثقلها في القصه دي. ده الطيران اللي استهدف اللي هي انا قلت 3 ل 5 عربات من عرباتنا، دي الطيران استهدفها. وعادي جدا انه الناس يستهدفون عرباتهم تتدمر تبقى قوه شاته، عادي جدا يعني. ال3 عربات او 5 عربات دي يقول كل عربيه فيها 10 نفر، 50 نفر او 30 نفر، عادي جدا يعني، عادي جدا. ما نحن قاعدين في معارك يا اخوانا، المعارك دي بيحصل فيها كر، بيحصل فيها فر، الطيران بيدقك، بيدمر لك عربات، بيحرق، مش عادي يعني. وين المشكله يعني؟ لكن المشكله انك انت الان اللي بتتكلم عن انتصارات في الصحراء، انت ما بتقدر تنازلنا نحن في الصحراء، نحن نازلتنا وهزمناك، انت الان بتستعين بالطيران الاجنبي. انت الان بتفرح انه في طيران مصري سعودي بيتدخل لصالحك، ونحن الطيران مو بخويفنا اصلا. يعني قصه انه الطيران يا اخي 15 ابريل، 15 ابريل في ساعه واحده كان في سماء الخرطوم في اكثر من 20 طياره. في 15 ابريل في مطار مروي في 11 طياره ميت من احدث الطائرات، دمرناه في مطار مروي قبل ما تطلع، ودي المبكيه المصريين لليله. اكثر من 120 طائره نحن سقطنا لك في الخرطوم. البريقدار دي ما دخلتها المعركه من بدايتها، عملت شنو؟ سوت لنا شنو؟ انت قال لك مفتكر انك انت الليله لما تيجي تتكلم عن قضيه الطيران انت بتهزمنا نحن بالطيران؟ الطيران ممكن يدمر، قول دمر 100 عربيه، قول دمر 200 عربيه. لكن الطيران بيحسم لك معركه ولا الرجال تحت في الارض بيحسموا لك معركه؟ لما تجي تتبجحوا في الاعلام انه نحن ضربناكم في الصحراء، ضربتنا بطيرانك انت، ما ضربتنا بطيران مصري سعودي. انت قادر تواجهنا راجل لراجل؟ اول امس في بير صليبه ما دمرنا لك 150 عربيه للمشتركه، والله العظيم 150 عربيه، 90 عربيه جابوها حي استلموها لشاويز، الباقي دمروها تدمير جزئي وتدمير كلي. انت ما بتقدر تواجهنا نحن ولا بتقدر تنازلنا نحن في ارض المعركه، لكن انت بتستعين بالطيران الاجنبي، بتستعين بالمرتزقه الاجانب. وشهد شاهد من اهلها. من ناوي امس قاشر لما عصروا، والتحيه لاهلنا في جنوب السودان، والتحيه للود الاعلامي ده، اعلامي محنك واعلامي قدير جدا، وديل الاعلاميين الحقيقيين. لما دخل مناوي في علبه قال له انت بتتكلم عن الجنوب، قال له في قوات جنوبيه بتقاتل معي، مع كامل احترامنا لاهلنا في جنوب السودان، لكن ديل ما بيعتبروا مرتزقه؟ بيعتبروا مرتزقه ولا ما مرتزقه؟ انت اعترفت انه في قوات جنوبيه بتقاتل، واعترفت انه في قوات شاديه بتقاتل، الان نص قواتك دي قوات شاديه جايه بولاء قبلي للقبيله. 80% من قواتك دي بعد ما دمرنا لك قواتك الاساسيه كلها في الصحراء وفي المعارك الحقيقيه في شمال دارفور، الان استعنت بالمرتزقه الجاي من تشاد، والتحيه لاهلنا في تشاد لانه هؤلاء لا يمثلوا تشاد. انت الان قواتك مرتزقه تشاديه، مرتزقه جنوبيين، اريتريين، دي القوى اللي بتقاتلنا نحن، وطيران مصري وسعودي، وبعد ده هزمناك وتاني بنهزمك وتاني بندقك. يعني مسألة انك انت الليلة طالع تفرح انك والله نحن الطيران، نحن ما مخوفونا بالطيران. شفتوا الولد البطل الشجاع اللي ضرب الطيران وجسمه جلده كله مسلوخ وطلع بيتكلم بيذكر اخوانه اللي استشهدوا وبيقول انه نحن ماضيين على القضية وانا ده نحن يا اخوي، نحن الطيران ما مخوفونا بيه. انت موهوم في عقلك ده ولا شنو؟ نحن وقت طيرانك ده بدوك خشينا القصر الجمهوري، طيرانك ده بدوك حررنا المدرعات، طيرانك ده بدوك حررنا الاحتياط المركزي، طيرانك ده بدوك حررنا اللواء الباقير الاول، طيرانك ده بدوك خليناك تخش البدروم وجريت مشيت بور السودان. انت والطيران المصري نحن دخلناكم تقول لي طيران؟ نحن ما خافونا بالطيران يا اخوي، طيران شنو بيخوفنا نحن؟ طيران كان بيخوفنا، هسه النيل الازرق دي ما حررناها بشنو؟ ما طيرانك ده قاعد يدق، وطيرانك المصري ده بدق، خشينا الكرمك طلعنا منها الطيران المصري وتاني رجعنا، وخليه يجي الطيران المصري الان الكرمك، خليه يجي تاني الكرمك. نحن يا اخوي الطيران ما بخوفنا، المعركه بيحسموها رجال في الارض تحت، اشاويسنا ديل بياكلوا النار، ونحن كلمناهم قلنا لكم المعركه دي 2 بس، تدقوا عرباتنا، تدقوا قوافلنا، تدقوا تعملوا تمشوا، تجيبوا مصر، تجيبوا السعوديه، تجيبوا قطر، تجيبوا تركيا، بنركبكم واحد في الاثنين، يا ركبناكم يا ركبتونا، بس الموضوع انتهى يعني. الموضوع انتهى عشان الناس ما تقعد تسوي القصه 2 بس، يا اما ان ننتصر او ننتصر او ننتصر او نموت.
دون قضيتنا، ما عندنا مشكله نحن. انت ما تفتكر انك انت اذا قدر لك ربنا سبحانه وتعالى الان ما تكالب، الان مشيت جبت تحالف كبير جدا. السعوديه دي بتشتري في السعوديه دي بالمناسبه اكبر دوله بتشتري سلاح في العالم. سنويا بتعمل صفقات بتاع السلاح تفوق ال 200 مليار دولار. انت الان مشيت جبت مصر، جبت قطر، جبت الدول دي كلها واقفه معك. وحسب مخططك اللي انت خاطيه، وانت هسه الوقت ده كان زمان ما حسب المخطط والقروش اللي ادوك، الوقت ده انت مش كان المفروض تطلعنا في افريقيا الوسطى؟ تعال طلعنا من افريقيا، تعال ودينا افريقيا الوسطى. لكن الاكاذيب اللي بتنسجوها بتاعت انتصارات واهمه، وانه نحن انتصرنا، وانه نحن ضربنا قواتكم، نحن لنا الفخر والشرف ان اولادنا دول استشهدوا بطيران اجنبي، لانه قاعدين في ارضهم وماتوا في ارضهم. الأربعة ولا الخمسة عربات ولا الثلاثة عربات اللي ضربتوها بالطيران المصري دي والطيران السعودي، لنا الفخر إنه سودانيين ومتنا في أرضنا، زي ما الطيران المصري والسعودي ضرب قبل كده أهلنا في الكومة وضرب أهلنا في كل المواقع دي. عشان كده الموضوع بتاع إنه والله نحن دقينا لكم كده ما بحقق لك انتصار. هسه أنا درس أكون نحن دمرنا لكم كعربية وهو أنت بتتكلم عن طيران. هسه أنتوا في بارة دي، هسه الليلة دمرنا لكم كعربية، أمس دمرنا لكم كعربية. أنا الحصيلة قدامي الآن أكثر من 400 عربية تم تدميرها. دي اللي اتحصرت، دي العربات اللي فيها 23 والفيها دي العربات اللي اتحصرت. أكثر من 300 أكثر من 400 عربية دي تم تدميرها عبر سلاح الجو بتاع صارس. ما هي حرب، ما حرب عادي أخسر عربية، ما حرب. أنتوا بتفهموا؟ أنتوا ما بتفهموا، أنتوا ما أغبياء، لانه انتوا بتفتشوا على انتصار زائف. نحن ما بنفتش على انتصار زائف، نحن دي ارضنا ودي شعبنا وهنموت في سبيل قضيتنا. يرضى من يرضى، يابى من يابى، يشاء من يشاء، سنموت في سبيل قضيتنا نحن. انتوا بتتكلموا عن الطيران خليه دقانا. نحن هسه خرطوم دي تدمر شنو؟ اتدمر برج الفاتح منه؟ اتدمر شركة النيل منه؟ اتدمر البنوك منه؟ اتدمر البنية التحتية في الخرطوم منه؟ دمر الدعم السريع؟ دعم سريع عنده طيران؟ في واحد فلنجاي كده شايفه جاي من بريطانيا، ده واحد من الرايعون زي ما يقول عم ست، واحد فلنجاي كان داير يجي بالطريق كده والمصريين رجعوه. شايفه هسه كل يوم بيمشي البرلمان بيقيف، بيمشي بنك شنو بيقول لك الدعم السريع، الدعم السريع عنده طيران يا كلب. لما بدت معارك الخرطوم الدعم السريع عنده طيران؟ الدعم السريع دق برج النيل؟ الدعم السريع دمر شركات اسامه داود؟ الدعم السريع دق البنيه التحتيه، دمر كوبري شمبات، كوبري سوبا؟ الدعم السريع ضرب المستشفيات؟ هل بيمتلك طيران؟ انتوا اغبياء؟ ما ده دمروها سيادكم المصريين. نحن والله لنا الفخر اننا قاعدين نقاتل مصر. بس انا والله اقول لكم حاجه واحده بس، كل ده خدتوا بالجنب. نحن كونه بنقاتل اولاد فوزيه في السودان في ارضنا، والله ده شرف علي باليمين، ده شرف ما بعده شرف. انت الان بتجي تكذب، ما تقول ده ضربوا الطيران المصري. سؤال سالت نفسك الطيران المصري ضربه ليه؟ سالت نفسك الان الشركات المصريه تتسابق للعقود لاستيلاء؟ الان التسابق، الان بتسابق الشركات المصريه. قبل لقيت قال ما بعرف واحد مسمي نفسه وزير الشباب والرياضه قال عمل تعاقد مع شركه مصريه عشان تعيد بناء شنو شنو، والشركه المصريه تعيد بناء الكباري، والشركات المصريه تعيد بناء كوبري السد بتاع جبل اولياء، وهلم جرا. ما ديل تدمروا البلد. تتكلموا عن تدخل اجنبي، تدخل اجنبي ثبتوا من ناوي. هسه لو الليله عبد الرحيم ده قالوا اسال الله ان يحفظه في حلوه الحال، لو طلع قال نحن معانا جنوبيين، كان قلت شنو؟ كان قومت الدنيا وقعدتوها. مناوي ما شهد، مناوي ده مش حاكم اقليم دارفور والله. الحاكم الذي يحكم دارفور من بور السودان ولا من جوبا. وانا من مناسبه هو قال كلام عنصري جدا، هاجي احاول اختمه والله في حقي ده. عشان كده انا داير اقول لكم هوي المعركه دي، المعركه اللي هسه ماشيه دي معركه حياه وموت. المعركه دي ذاته ناسنا نحن ما بيتحمل خليه يمشي. اللي بيطلع بيجوط لك والله ما بعرف انتوا يا اخوي دي ما حرب. انت
داعم لنا او داعم للقضيه دي، شايف الحرب دي ما ماشيه كويس، البس كاكيك انزل الميدان، ورينا شطارتك شنو. اعتبروا اسمها العمليات ده ما بعرف بدور العمليات، اعتبروا الناس دول ما بيعرفوا بيشتغلوا عمليات، انتوا دول الفالحين دول البسوا كاكيكم انزلوا الميدان ورونا الشغل اللي بدوروا كيف. عشان ما يزول يقعد ينظر لك في الاعلام. نحن بنحارب دول، نحن بنحارب السعوديه، دوله بتنتج لها في اليوم 10 مليون برميل، دوله جات ترامب ادته 500 تريليون، 500 تريليون، دوله عندها امكانيات تشتري الدنيا دي كلها. نحن قاعدين نحارب فيها، قاعدين نحارب في مصر العفينه دي، بنحارب في قطر. امشي شوف الصندوق السيادي حقها في امريكا بكم. ديل مش يشتروا بريقدار، ديل البريقدار بالنسبه لهم زي الواحد ماشي الدكان داير يشتري له طعميه ولا داير يشتري له مصاصه. البريقدار ثمنها كم؟ 50 مليون دولار. ديل عادي، ديل عادي يا زول، ديل بده هديه للرئيس 8.5 مليار. الطياره دوسي ترامب الطياره 8.5 مليار، دي هديه بس، دي حاجه كده بس قال لي شيلها امشي بها. يعني نص مليار دي بيمشي يجيبوا بها عادي، يجيبوا بها 20 بريقدار عادي يعني. نحن قاعدين نحارب دول. نحن يا اخوي، نحن بالمناسبه القصه دي كلها سيكتب التاريخ. نحن الفلول ديل ترى ما فلول شنو فلنقايات شنو ديل ما هزمناهم، الفاجر شنو الاسد دقه كلهم، لكن قاعدين نحارب نحن الان الحرب في السودان دي تحولت لحرب دوليه بالمناسبه، وانا اجي اتكلم في القصه بتاعت مجلس الامن بعد شوي. لكن مع ذلك هزمناهم وانتصرنا عليهم، هزمناهم هزيمه نكراء وانتصرنا عليهم. وامبارح في النيل الازرق مسقطين 3 طيارات منها 2 بريقدار. الطائرة التي حينما صنعت قالوا هذه الطيارة لن تسقط، زي تايتانيك. مش زول السواق قال هذه أعظم سفينة وجمعوا فيها رأس المال والناس وبتاع، وقالوا لنا امشي تايتانيك لن تغرق. مشت لقت لها صخرة شقتها 2. البريقدار نفس الرواج بتاع انها هي الطائرة التي لا تهزم نحن امس دي سقطنا لهم في النيل الازرق عشان نوريك نحن الطيران ما بسوي لنا حاجة. نحن والله الا تبيدونا كلنا، بعد ذاك تعالوا خشوا، بعد تبيدونا بعد ذاك خشوا الدانين تسووا. اذا كتب الله لكم النصر، وانا على قناعه انه ما بتنتصروا انتوا، ما في باطل بنتصر. كلامنا قلنا مليون مره، قرآن قاعدين نقرا فوق ده ما نحن عارفين الله قال فيه شنو. يعني الله ده يقول كلامه ويبقى ما ممكن طبعا، بس الله يمكن، حاشا لله سبحانه وتعالى يعني. انتوا ما بتنتصروا علينا، تنتصروا علينا بينه. نحن قاعدين نقاتل في ارضنا وفي وسط شعبنا ضد مرتزقه، ضد دول اجنبيه، ضد طيران، انت عارف تنتصر علينا؟ فعشان كده انا داير اقوله في القصه بتاعت العمليات، الوضع بتاع العمليات ماشي تمام. النيل الازرق دي الان الشباب فيه تخوم الدوازين. شمال كردفان الان المعارك شغاله، لكن ربما الوتيره بتاعتها مختلفه شويه. الان الحرب في شمال كردفان الوتيره بتاعت لانه شغاله حرب جو، مسيره تلاقي مسيره. هم عندهم مسيرات، نحن عندنا مسيرات. طبعا هم يكون عندهم داعمين، لكن نحن ما يكون عندنا داعمين. يعني هسه انا لو جيت مثلا على سبيل المثال قلت والله يا اخي مثلا نحن الان مثلا عندنا دعم روسي مثلا، يعني على سبيل المثال يعني، هيقوم يقول لك ليه؟ لا انتوا ما يكون عندكم دعم، ما يكون عندكم مسيرات، ما يكون عندكم طيران مسير، ليه؟ حلال على بلابل الدوح وحرام على الطير من كل جنس. يعني انت حلال عليك تمشي تعمل تحالفات وتمشي تجيب طيران وتجيب، ونحن ما نجيب ليه؟ قال هم بمثلوا الشرعيه، هي الشرعيه شنو ذات؟ انتم امبارح سمعتوا الكذاب اللي اسمه الحارس ده في مجلس الامن قال الجيش ما عمل انقلاب، قال والله القحاطه عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. هم القحاطه دي طبعا ما رجال، هم ما رجال طبعا، لانه الحاله اللي احنا وصلنا لها دي وصلنا لها بسبب القحاطه بالمناسبه. اولاد الكيزان اللي جابوهم سلمونا الدوله وجو راجعين الكيزان عملوا التفاف ب 15 اكتوبر وشالوا منهم الدوله. ما بيقدروا يقولوا شيء لانه هم اولاد الكيزان، وبالمناسبه القحاطه ده اسوء من الكيزان، لانه انت عدو بتعرفه تمام، وذاك عدوك اخر لك من العدو المستتر والمختفي، والمره يجيك نحن مع الديمقراطيه ونحن مع التحول المدني ونحن مع شنو، كذابين ساكت.
امس هناك قال لك نحن ما عملنا انقلاب، قال لك القحاطه قدموا استقالتهم ونحن استلمنا والجيش استلم الحكومه حفاظا على الامن وعدم الانفلات الامني. هسه في قحاطي طلع يتكلم وماشيين قال جارين، قال دارين شر البلية ما يضحك، قالوا دارين تحول مدني. يعني في الكناية نحن نحارب الكيزان ويجيك اولاد الكيزان، نحارب الكيزان بين وتلقى اولادهم قاعدين في اديس ابابا يتكلموا عن قضية السلام والرباعية والتحول المدني. المهم على المستوى العسكري والميداني الامور تمام تمام، وتكتيك عسكري ماشي تمام. هسه هم في كردفان دي فتحوا خشوم يتكلموا، ما يفتحوا خشوم يتكلموا، خلونا يتكلموا، خلونا يقولوا الان الخسائر اللي قاعدين. الحرب دي تكتيك. انت الان بتواجه دول، بتواجه معسكر، بتواجه حركه بتاعت امداد بتاعت ملايش خارج، فانت محتاج تتعامل معاه بتكتيك. وده الان بيحصل في كردفان. بس صار شغال، الجو شغال، الامور تمام، كل شيء تمام. الحرب ما في الاعلام، الحرب في الميدان تحت. الحرب ما بالكلام، الحرب افعال في الميدان تحت. الناس تشير بس، اخواننا الناس قاعدين في اللايف شيروا اللايف. اي زول ما عمل شير يعمل شير، واي زول ما عمل لايك يعمل لايك في البث. اجل القصه بتاعت مجلس الامن. طبعا امبارح كلنا تعبان انه كان في جلسه لمجلس الامن. وطبعا الجلسه سبقها حديث انه هنالك عقوبات ستفرض وكذا. الداير اقول شنو؟ اول حاجه المجتمع الدولي ده اكثر مجتمع منافق. لا تقول لي مسعود بوليس، لا تقول لي الامم المتحده، لا تقول لي جامعه شنو واتحاد اوروبي والرباعيه، ده كله كلام فارغ ساكت. ليه؟ انا بقول لك ليه. اول حاجه نحن ما معولين على المجتمع الدولي عشان الناس تكون فاهمين. يعني انا لا معول على المجتمع الدولي ولا معول على قرارات ولا حاجه. والمجتمع الدولي ما عنده قرار، ما عنده قرار بتاع حظر الطيران. نو فلاي زون دي ما موجوده في دارفور. اتعملت من زمن البشير حاكم، من بدايه حرب دارفور اتخذ مجلس الامن قرار، ما بعرفوا كم 19 كم كده 5-1 كم كده، المهم عنده قرار اتخذه سموه نو فلاي زون اللي هو منطقه حظر الطيران في دارفور. ما الطيران بتاع الفلول ما قاعد يضرب، قتل في الكومه كم؟ الامين العام ما سمع انه في ناس ماتوا في الكومه؟ الامين العام ما سمع انه مستشفى الضعين ضربوا؟ الامين العام ما سمع انه نيال اتضربت؟ ما سمع انه زالينيا اتضربت؟ المجتمع الدولي ده اكثر مجتمع منافق كذاب، مجتمع بتاع مصالح، ومجتمع ما بيحترم الا القوي. عشان نتكلم بالواضح، يعني قصه المجتمع الدولي جا قاعد يعني قولوا امبارح مرروا قرار المشروع وقالوا دارين نحظر الطيران ونحظر المسيرات ونحظر توريد الاسلحه. قول مرروا القرار ده. اليات المجتمع الدولي شنو؟ سؤال، الياته شنو؟ المجتمع الدولي ما اتخذ قرار بتسليم البشير للمحكمه الجنائيه، الياته شنو؟ البشير ما مشى ليه تركيا ومشى للصين وكان بيتحداهم قال لهم انا جايكم في نيويورك. اليات المجتمع الدولي شنو؟ المجتمع الدولي ما عنده اليات. خليه يطبق قراراته القديمه، خليه الان الاي سي سي تقبض البشير توديه المحكمه. خلي المجتمع الدولي يطبق القرار بتاع النو فلاي زون بتاع دارفور ده، خليه يطبقه. نحن ما محتاجين قرارات جديده. الحاجه الثانيه، المجتمع الدولي ده منافق، لو ما منافق المفروض ما يقول قوتين، ما في حاجه اسمها قوتين. في حاجه اسمها قوه واحده هي قوات الدعم السريع. ما الدعم السريع ده حوري ب 15 ابريل لشنو؟ وين فولكر؟ وين المجتمع الدولي؟ وين الرباعيه؟ مش حورب لانه كان بيدافع عن التحول المدني الديمقراطي. لو اصلا المجتمع الدولي صادق المفروض يجيب مع الدعم السريع. خلاص. فولكر ده هو الشجع، هو سبب الحرب دي، فولكر ذاته. المجتمع الدولي والرباعيه هي سبب الحرب لما جو وما بعرف قالوا ناس الدعم السريع، وطبعا عبر اولاد الكيزان. طبعا القحاطه دول ما كلهم اولاد كيزان وهم كانوا بيخططوا للحرب، لكن الدعم السريع ده المساكين ساكت ما عارفين هاي وما تعلموا لليله، ما تعلموا من اخطائهم. بالمناسبه لليله الدعم السريع ما تعلم من اخطائهم. ونحن والله يا اخوانا الانتقاد ده سهل جدا. انت قال لك غالبنا نفتح لايف ننتقد الدعم السريع. هسه الناس الدارين ينتقدوا، انت قال لك غالبنا ما بتفهموا سياسه اكثر مننا ولا بتعرفوا المشاكل اكثر مننا، لكن احنا ما قاعدين ننتقد لشنو؟ مش ساكتين لانه رضيانين، لا ما رضيانين والله.
للفعل السياسي راضينا، ولا في حاجات كثيره، لكن ده مو وقت الانتقاد. طيب لو انا جيت فتحت وانتقدت، انا بنتقد، انا الاقي السيد الامير ده بقول لك كلامي كله. في رمضان اللي فات ده لقيته في كينيا دي قعدنا ساعتين لغاء مغلق زي ده، قلنا له اي حاجه دايرين نقولها، اي حاجه دايرين نقولها قلنا له، ورينا راينا كله، اي حاجه دايرين نقولها قلنا له. لكن انا ما بجي مثلا امشي في حته، ولا امشي راي عام، ولا امشي اعلام، امشي اقول له والله يا سيد الامير انت الكلام ده قلته ليش؟ لا ما بقول له. النقد ما في الاعلام، النقد ما في الاعلام، انا ما بنقد في الاعلام. انا غايساني ده لقيته كم مره، ما قلت له الراي ده اقوله له، جوا السودان لقيته، برا السودان لقيته، قلت له الراي ده اقوله له. يعني انا ما بيغلبنا ان نجي ننتقد في الاعلام، لكن ده ما وقت الانتقاد. يعني الليله انت لو جيت دار تنتقل، القصه دي ما بتتحمل. شوف الموضوع ده ما بيتحمل، الناس هسه بيجوا بيطلعوا وبيتكلموا في الاعلام وبينتقدوا، يا اخي الموضوع ده ما بيتحمل. بس انا داير اقول لك بالمختصر المفيد ما بيتحمل. انت عندك راي، عندك كلام داير تقوله، الافيد امشي قوله للقياده دي في محله، امشي قوله للزول المسؤول. لكن الاعلام ما بيحل لك مشكله. اذا جيت داير مثلا داير تحل مشاكلك دي كلها في الاعلام، بيحل لك مشكله. قضايا المجتمع الدولي، قضايا القصه السياسيه دي كلها فيها اشكاليات، فيها تحديات. نحن ما بنقول والله ما في تحديات، في تقصير، ما بنقول ما في تقصير. التعامل مع المجتمع الدولي فيه تقصير. هسه وين وزير الخارجيه ده؟ ما لاقي. وانا اكثر زول المفروض يكون فاعل الان في المرحله دي هو السيد وزير الخارجيه. انا اسمه والله ما قاعد احفظه، والله اسمه ما قاعد احفظه. سبحان الله، يعني اسمه كده ما قادر احفظه لانه ما موجود في الساحه. لو كان موجود في الساحه على الاقل كان ناقشناه والناس كانوا يعرفوا انه وزير الخارجيه اسمه في غياب. انا ما بقول لك ما في غياب. التعامل مع المجتمع الدولي، انت الليله خليت، الليله انا داير اقول لك انك انت الان ما عندك وجود في الخارج، وده السبب اللي خلى الفلول الان يتمددوا في الخارج. عندهم سفارات شغاله في الخارج، عندهم سفاره في بريطانيا. انت عندك شنو في بريطانيا؟ عندك مكتب في بريطانيا؟ ما عندك مكتب في بريطانيا، مع انه كانوا الشباب فعالين جدا. عندك مكتب، اديني دوله عندك فيها مكتب بيشتغل وبيتواصل وبيشرح قضيتك. الان الفلول دول قاعدين مستغلين السفارات، مستغلين الكلام، بيقدموا قضاياهم للمجتمع الدولي. انت ما قاعد تقدم قضاياك للمجتمع الدولي، المجتمع الدولي ما قاعد تسمعه قضيتك. طيب دار المجتمع الدولي يعرف ده ما تقصير هسه، ده ما تقصير. كون الفلول ينجحوا في خلق تحالف يدعمون في قضاياهم، ده انتصار بالنسبه لهم. دي حقيقه انا بقول لك، ده انتصار بالنسبه لهم. انت ليه الان ما موجود؟ لا قاعد تخاطب الناس، لا قاعد لا عملت مكاتب خارجيه، لا اشتغلت شغل عمل خارجي، لا اشتغلت الدبلوماسيه شعبيه، لا حركت الناس، ما في. الفريق، الطبيعه لا تقبل الفراغ. الليله انا داير اعرف هل تاسيس دي مش قعدت مع المانيا شرحت لها، قعدت مع هولندا، قعدت مع بريطانيا، قعدت مع امريكا، قعدتوا مع الدول اللي شرحت لهم قضيتكم شنو؟ في تقصير. عشان كده التقصير ده ما بيقبل، الطبيعه ما بتقبل الفراغ. الناس دول ملوا الفراغ ده ومشوا شكلوا لك تحالف ضدك في وامس روسيا استخدم حق النقد الفيتو. ليه؟ لانه في صراع بين روسيا وامريكا. اي حاجه تيجي من طرف امريكا ولا تيجي من طرف بريطانيا طوالي الروس بيقفوا ضدها، ما حبهم في الفلول، لكن دي اسمها السياسه الخارجيه، دي اسمها الحرب البارده، ده اسمه زي ما بقول سامويل هيتون، ده اسمه صدام الحضارات، ده صراع القوة الناعمة، دي الحرب ما بعد الحرب الباردة، التشكل اللي بيحصل ما بعد الحرب الباردة، مراكز القوة. الروس ده بس أي حاجة تيجي من الأمريكان ولا البريطانيين هم ضدها. إن شاء الله كان البريطانيين قالوا أسود هم بيقولوا أحمر. ما حبهم في الفلول بالمناسبة، الصين ما حبهم في الفلول، لكن الصين ده اسمه صراع. الآن
الناس دي عندهم صراع، بيتصارعوا في افريقيا، بيتصارعوا في اسيا، بيتصارعوا في كل محل، اسمه صراع القوه. صراع القوه ده ما مش لانه ديل، لا لا لا، مش لانه هم والله ويقفوا ضد مثلا الروس لما جت تكلموا عن قضيه القرار، لا ما قاصدين هم يدعموا الفلول، لا لا، لكن قاصدين انه يلقوا لهم موقع في البحر الاحمر. قاصدين انه والله نحن الحاجه اللي بتعمل امريكا، مش امريكا دايره تعمل كده، نمشي ضد امريكا، ما عملت تحالف في اوكرانيا. فالقضيه بتاعت العلاقات الخارجيه دي محتاجه جهاز، محتاجه جسم يشتغل الشغل ده. العمل الخارجي ده محتاج شغل، وما في عمل عسكري بدون عمل سياسي. انت محتاج لعمل سياسي عشان تعمل البالانس بتاع الموازنات دي، العلاقات الخارجيه الى ما غيره الى ما غيره. المهم، انا اللي استوقفني في القضيه بتاعت امس دي كلها التصريحات بتاعت السعوديه. ده اللي بيعنينا انا في الموضوع. الكلام اللي قاله وزير خارجيه السعوديه او مندوب السعوديه في الامم المتحده، قال قوات الدعم السريع ماليزيا. طيب الميليشيا دي انت مش فتحت لها جده واحتضنتها؟ انت مش احتضنت منبر جده وجبت قوات الدعم السريع، وقعت باعتبار انها قوات موازيه للجيش، كتبت قوات الدعم السريع وقوات الجيش. الكلام ده طبعا حتى لو نيجي نتكلم عن السياقات القانونيه، الزول اللي قال الكلام امس ده ما عنده علاقه بالدبلوماسيه بالمناسبه. للاسف مندوب السعوديه ما عنده علاقه بالدبلوماسيه، الكلام ده بدين المملكه العربيه السعوديه. وده بيوريك انه المملكه العربيه السعوديه دوله غير متزنه سياسيا، ولا عندها فكر سياسي. انت لما تقول قوات الدعم السريع ميليشيا، معناته انت الان جلبت ميليشيا حارسه لك جنوب اليمن ده جنوب السعوديه ده كله، نجران وزهران ما دي كلها قوات دعم سريع. دعم سريع عنده اكثر من 6000 مقاتل حارسين حدودك، دي ميليشيا؟ انت جبت الميليشيا خليتها تعمل رعايه اتفاق توقع فيه ميليشيا؟ ده ميدانه بالنسبه لك. لكن لانه ما بيعرفوا سياسه. انا والله العظيم يعني اقول لكم يا السعوديين، امشوا راجعوا سياساتكم الخارجيه، امشوا راجعوا شغلكم بتاع الدبلوماسيه، ناس متهورين ساكت. محمد بن سلمان ده ما طلع لنا قال انا والله الحوثي ده ساعتين بحسمه، مش شوفوا خطابه بتاع الحرب بتاع اليمن، ساعتين قال انا بحسم الحوثي. قال لنا 18 سنه قدر للحوثي؟ الحوثي ده وقت بلاك كده ما جينا نحن انقذناك. نحن الميليشيا دي لو وقفنا معاك وعزة الله وجلاله الأسى بالليل ده، وعزة الله بالليل ده أولادنا دي ينسحبوا من الجبهة دي، أقسم بالله الحوثي يخش الرياض. تلعب أنت ولا شنو؟ والله العظيم أولادنا دي بالليل ينسحبوا من الجبهة بتاعت الجنوب دي، الحوثي يخش الرياض. تلعب أنت ولا شنو؟ وأنت الحوثي قدرت له؟ وين سلاحك؟ وين طيرانك؟ وين ما ده الحوثي ذاك هم ناس كلهم ماشيين حفاة عراة. قدرت له؟ جاي تقول نحن ميليشيا؟ تعتذر عن الكلام ده، تعتذر عنه، ولا على كيفك تعتذر عنه. كلامك اللي انت قلته ده لو نحن ميليشيا تعتذر عنه، لانه الكلام ده بدينك انت ذاتك في مجلس الامن، وبدينك في المنظمات الدوليه، وبدينك في اي محل، وانت وسيط غير محايد. انت ما وسيط، انت لما عملت منبر جده ما عملته للوساطه، انت عملت منبر جده عشان تشتري به الوقت. عندك مشكله مع الامارات، عندك مشكله مع الدول، ما امشي شوف محل مشاكلك حلها هناك، ما تيجي تستخدمنا نحن. انت عندك مشكله مع دوله ثانيه، امشي حل مشاكلك. عندك صراع بتاع نفوذ، نحن اخوي بلدنا منطقه ما منطقه صراع نفوذ. السودان ده ما منطقه بتاع صراع نفوذ، عندك مشكله مع دوله ثانيه امشي حل مشكلتك، لكن ما تستخدمنا نحن مطيه. ونحن لما جينا السعوديه جينا ما جينا مرتزقه، ولا جينا ملايش، جينا قوات سودانيه، وجيتنا وطلبت اتفاق، ونحن جينا جزء من عاصفه الحزم اللي كان فيها 50 دوله، على راسهم الولايات الامريكيه المتحده، على راسهم الولايات الامريكيه المتحده. احنا جينا تحالف وجينا قوات، وجينا تحت قضيه طبعا العاطفه والسعوديه والاستهداف للمقدسات والقصه دي. ما تقول لي هسه الناس بيقول لك قروش بتاعهم،
الجيش السوداني قاعد يقاتل، ما الجيش السوداني قاعد برضه ماشي بقروش. نحن ناسنا ديل والله هسه والله انا الشيء اللي بعرفه، والله الليله دي دايرين يطلعوا من هنا، لكن الناس بس بيصبرون بيقولوا اقعد. محتاجين لهم في جبهات اكثر من الجبهه بتاعتك دي. عندنا جبهات اهم من الناس انه يقعدوا معاك، لكن قعدوا معاك بالقصه بتاعت الدين والقصه بتاعت ما بعرف سكتوا الناس بالخلل، الحوثيين والشيعه وبتاع. ان شاء الله ايران تخش مالنا ومالنا نحن، انا مالي ومالها عندنا، امشي تحل مشاكلك مع الحوثي. وده ما صراع ديني ذاته، ده صراع سياسي زايد. صراعك مع الحوثي ده صراع سياسي ما صراع ديني. وانت الليله بتجي والكلام ده ما بيقبلوا زول، ما في زول بيقبله. انت لما جيت قلت لي تعال ساعدني في حمايه حدودي، ما كنت عارفني شنو؟ تجي الليله تقول للناس ميليشيا؟ اقل حاجه اشكر الميليشيات دي انها حمت لك حدودك. انت لو كان عندك رجال بيقاتلوا ما كان مشيت جبت ميليشيات. نحن حربنا دي شغاله 4 سنين شغاله، ما خلوا مرتزق في الدنيا. جابوا الايرانيين، ما جابوا الاوكران، ما خلوا مرتزق في الدنيا ما جابوا، كلهم ابدناهم في البلد دي. ما جبنا لزول، ما مشينا قلنا لزول تعال احمي لنا حدودنا. وليه هسه ما قاعدين نقول لزول تعال احمي لنا حدودنا؟ نحن برانا بنحمي حدودنا، وحربنا برانا بنخوضها. لكن العار انك تجي انت ممثل لدوله زي المملكه العربيه السعوديه في مجلس الامن تقول لي ميليشيا، وأول أمس كنت بتقول قوات الدعم السريع، وأول أمس كنت معترف بها إنها قوة ذات وزن وذات ثقل. جيت احتضنتها في جدة، وده بيوريك النفاق بتاع السعودية. ففي النهاية باروا الأخوان المسلمين، زول قاعد يدعم الأخوان المسلمين يعني داير منه شنو؟ في النهاية السعودية قاعد تدعم الأخوان المسلمين يعني، عشان ما تدعي إنك قاعد تحارب الأخوان المسلمين، قاعد تدعم الأخوان المسلمين. وأكبر تنظيم للأخوان المسلمين هو موجود في السودان. عشان كده تركيا جات، قطر جات، وللأسف السعودية جات. السعودية جات بفهم طبعا، فهم آخر طبعا، زي قصة مصر. ديل بيدعموا القصة دي من المنظور ده. أنا مهم أقدر أقوله في ختام الكلام في النقطة دي. نحن قوات وطنية، أولادنا ديل مشوا هناك بقرار وطني، تحترموهم، تطلعوا بيان تعتذروا. والله يا السعوديين ما تطلعوا بيان تعتذروا، القوات دي نسحبها من هناك. انا لا دعم، شوف انا لا ممثل دعم سريع ولا عندي علاقه بالدعم السريع ولا، لكن انا سوداني وبنتمي لارض السودان، والاولاد اللي قاعدين هناك ديلك سودانيين. والله ما تطلعوا بيان تعتذروا من الكلام اللي قلته ده، والله اولادنا ديل نسحبهم. اسمع الكلام ده كويس، انا بقول لكم الكلام ده كلامي انا، ما كلام عشان ما يجي زول يقول دعم سريع، دعم سريع خليه يشوف رايه وين. ما تطلعوا بيان تعتذروا من الكلام بتاع الميليشيات دي، والله اولادنا ديل بنسحبهم. بنعرف بتجيبهم كيف، مش اولادنا بنعرف بنجيبهم كيف. وشعر منهم ما بتجي، والله شعر منهم ما بتهبشوا. انتم مفروض تشكرون، مفروض تشكرون، لانه ضحوا بدمائهم وارواحهم، قدموا الاف الشهداء والاف الجرحى. تجي تقول لهم ميليشيا؟ امس دي عندهم 98 جريح مات علي، تقول لهم ميليشيا؟ حامل لك حدودك تقول لهم ميليشيا؟ لانك انت عندك خلاف سياسي، عندك خلاف سياسي، مشيتوا اشتريتوا، جبتوا فارس النور، جبت المجموعه، كل المجموعات اللي هسه شفت المشاكل اللي حصلت لنا دي كلها بسبب السعوديه، كله المال السعودي، المال الفاسد. انتوا قروي تمشي تصدقوا بها للفقراء والمساكين. المال الفاسد بتاعكم ده اللي قاعدين تشتروا بيه واشتريتوا بيه المجموعات بتاعت ناس موسى هلال والنور القبه والسافرنا كله. ده ادوا 5 مليون، ده ادوا 2 مليون، ده ادوا مليون فارس، كلهم اشتريتهم السعوديه. وفي ذات الوقت نحن قاعدين نحمي ظهرها. المهم انا ختام كلامي،
تعتذروا، تطلعوا بيان تعتذروا عن كلمة الميليشيا وتسحبوها. ما طلعتوا بيان، سحبتوا كلمة الميليشيا، والله أنا القوات دي تاني ما تقعد في السعودية. اسمع الكلام ده كويس. اسمع الكلام ده كويس. نحن مش ميليشيات، مش يجيبوا لكم قوة وطنية خليها تحميكم. وزادوا نحميكم ولا شنو؟ وزادوا ندخل قوات هناك لهم. ناس تموت، تضحي، تقتل، دفنوا اخوانهم الان في الارض السعوديه عشان يحموك. انت تيجي تقول لي ميليشيات؟ ولا اخواننا المسلمين ما ميليشيات؟ فكوا سليمان العاده ماسكينه لجنو؟ ماسكين جهابزه الاخوان المسلمين في السعوديه لجنو؟ فكون. انت تعتقل رموز الاخوان المسلمين في السعوديه وتحارب وتدعم الاخوان المسلمين في خرطوم وفي بورسودان. ده شنو التناقض ده؟ انت ما تدعي انك انت قاعد تحارب الاخوان المسلمين، انت ما قاعد تحارب الاخوان المسلمين، انت قاعد تدعم الاخوان المسلمين، انت قاعد تحارب الاخوان المسلمين في السعوديه لانه بيهددوا ملكك بس، لانه بيهددوا العرش حقك ده. ختام كلامي، عندكم 24 ساعة تطلعوا بيان تعتذروا، ما تطلعوا بيان تعتذروا نحن ناس ندرك بنسحبهم. عديل كده نقول لهم خالفوا تعليمات وتعالوا ماشي، ما عندنا لكم حاجة ثانية. ان شاء الله الحوثي يخش الرياض، ما انه مالها ان شاء الله. فتكم بعافية.